السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ ça va؟ كلشي مزيان؟ امور هانيه؟ ما لاحظتوش واحد القضيه؟ هاد السنين الاخرى ولا كلشي stressé، ولا كلشي كئيب، كلشي حزين، كلشي طالع عليه الدم، كلشي ولا كيقول مكتئب، كلشي ولا كيحس بالوحده، كلشي متفق معايا في هاد القضيه، ياك؟ شنو اللي تزاد هاد السنين الاخرى ما كانش قبل؟ غتبقى تقلب، غتبقى تقلب، غتلقى حاجة وحده اللي تزادت، وحاجه وحده اللي محورية في حياة الناس، يعني اصبحت جزء لا يتجزا من حياتنا اليوميه. واش الصدفة عندها علاقة مع هذه الحالة النفسية اللي ولاو فيها الناس ولا لا؟ اكيد ماشي صدفه. شنو هي هذه القضيه؟ طبعا عرفتوها. بكل بساطه، هذه الحاجة هي مواقع التواصل الاجتماعي، اللي المفروض على ان شنو هي التواصل الاجتماعي؟ ال social media، les réseaux sociaux، بمعنى على ان كتساعد باش يكون هناك تواصل، كتساعد باش يكون هناك حياة اجتماعيه. وراه العكس اللي طرا، من نهار ولات ما بقى لا تواصل لا حياة اجتماعيه، لان ولينا عوض باش تمشي وتدخل عند صاحبك، ولا انت تمشي عند صاحبتك، ولا تمشي عند عائلتك، ولا تمشيو تغداو معاهم، ولا تشربوا معاهم كاس داتاي، ولا تخرج مع شي حد، ولا على الاقل كاع غير تعيط له تهضر معاه في التليفون. لا، وليتي كلشي كتشوف اخباره من خلال ال social media، كتشوف ستوريات ديالو، كتشوف اليوميات ديالو، فبالتالي ما بقيتيش كتحس بالحاجة على انك تمشي تلقى الانسان. وبالتالي اشنو طرا؟ ولا كل شيء في حقيقة الامر عايش لوحده، لانه ما بقاش عنده الحاجة يمشي يتلاقى شي حد، لانه جالس في بيته وفي تليفونه عايش مع العالم كله، ولكن عايش راه غير معيشة افتراضيه، راه كيتكلم مع ناس في عالم افتراضي. اما العالم الحقيقي، الواقع هو كتشوف صاحبك، هو تشوفي صاحبتك، هو تهازوا مع بعضياتكم، هو تضحكوا مع بعضياتكم، هو تعاودوا النكت، هو تعاودوا التخربيق، كاع اي حاجه. المهم داك الوجود ديال الانسان اخر، وخصوصا الناس اللي كيكونوا مثلا يا ما مزوجينش، يا مثلا ناس عايشين بعاد على عائلاتهم، او لا مثلا في وسط الاسرة ولكن كل واحد عايش بوحدو في وسط بيته وسد عليه. فما تخليوش مواقع التواصل الاجتماعي يحيد لكم التواصل ويحيد لكم الحياة الاجتماعية. تلاقاو مع اصحابكم، تلاقاو مع احبابكم، سيروا تقهووا معاهم، سيروا جلسوا في الدار، سيروا تمشاو. وراه شو هو، نسمع شي واحد يقول لي الماده، راه ما عندها حتى علاقة بالماده. راه حياتنا كلها حنا صحابنا ديك الساعة في مراكش راه كنضربوا الكيلومترات على رجلينا، ودرهم الزريعه ما كنشريوها، ولكن خالقين السعادة وعايشين الحياه. ديك الساعة كنت انا كبرت ساكن جهة ماجوريل، كنا انا وصاحبي ديك الساعة اسامة كنضربوا من ماجوريل حتى بين القشالي فين كاين l'Institut français، كنمشيو كنديوها على رجلينا، ولا كاع منين نيت زعما القضية تطورات ولا بالبيكالات، ولكن خالقين السعادة ديال بصح، وهادشي هو اللي خاص. يلا ديما خليك ايجابي.